بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لي وارحمني. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لي وارحمني. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لي وارحمني. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لي وارحمني. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. بسم الله الرحمن الرحيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم
اغفر لي وارحمني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لي وارحمني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني.